بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه. لا حول ولا قوة إلا
إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله
إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة
قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من
من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجاء من الله إلا إليه لا حول ولا
ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء
جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه لا حول ولا قوة إلا بالله ولا من جاء من الله إلا إليه